سيدنا السلام عليكم. اليوم غنمشيو نضربو شي دوراجية الرباط. ما عرفتش واش البلاصه اللي غنكون فيها ميشكال ولا البلاصه اللي غنوقف فيها بلوتو. اي دونك بوغ ايفيتي تو سا غادي نشريو دو تخوا بتيت كونغي نديوهم معانا. لقينا فين ناكلو طون ميو، ما لقيناش ندوزو مود ديباناج. ديما ملي يكون عندك الماء شي مرة طلعت ليا كيتحل ولا شي حاجة ان في الطوب كريز تلقى له مويان انه يكون مشدود باش القراع يبقاو واقفين. فوالا بحال دابا اون تيوري هكا القراعي با د ريسك انها دور الا ما سديتيهاش مزيان ولا شربتي دغيا. واخا نورمالمون ملي كتكون بوحدك tu es en mode peace donc il y a pas de risque انك تلوح شي قرعة د الماء وانت ما سديتهاش مزيان ولا peu importe. نايس ملي دارو هاد ماكدو في ستاسيون ديال بوزنيقة. كون دارو ماكدوات كاع في ستاسيونات دو فوا ما كتلقى ما تاكل وديك الماكلة لا علاقة اللي كاينة في لي ستاسيون او موان بعدا ماكدو سا غاز دو ستاندار واخا شوية البونج ولكن سا غاز دو ستاندار بعدا كاين دي نورم. شناهي هاد القضية عاوتاني في المغرب سبيسيال الزحام في جواز فا كومبخوندر بوري اكسيدون. اي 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 السيدة في الباساج ديال الجواز على قبل امروج باغي يدوز جهة اخرى الاخر شد معاه الضد يلا ودير انت جواز باش ما توقفش في الطرق وباش ما تعطلش باش ما يضربش الشمس وباش ما يشدكش الصار. دابا خرجنا نون الجماعة حيت نتوما معايا من لا سورسي دوطوروت ديال العين عودة باسكو جوستومون غندوزو من عين عودة من تما نبداو غاديين جنب جنب مع السد. Et on va voir si on va trouver des spots intéressants. كي داير الجو هنا كاين شوية الشومة كاين شوية الريح سخون. دو توت فاصون انا غادي كان جو مشجع غنكمل كان الجو غير مشجع ايزي غنسويتشي الرباط باسكو جو بونس كوميم كل ما قربت للبحر كل ما كاين البرود دونك او موان ما غاتكونش بحال داخل مي اسبيرون que le climat va jouer le jeu.
et qui va nous laisser profiter de le plan. شنو فين هادشي تنسناو البلدية دونك ديجا عين عاودة. الوغ اون تيوري ان مومون خص ندور اغوش ابا الا بغيتو تشوفو عين عاودة عاد رجع واخا جيت لهنا راه نمشيو نوريكم هدا عين عاودة حدا الرباط اي عاد ديك الساعة نرجع نشوف je crois que c'est par là que c'est une douzaine. Je pense. Mais je verrai tout à l'heure. Et au fait, derrière la caméra latérale, لأن الصهد ما غاديش يمكن ليا نقاس هاد الكاسك ديما. Donc autant بحال هكا au moins je suis sûr أن كنفيلمي sans problème. Pas obligé أنني نطفي إلا حلت الكاسك. حاج سمح لينا فوالا. المهم نقدر ندخل لهاد الجوي ولكن غروسو مودو سا فو دون اون ايدي جينيرال على هاد لو باساج. بون كاين الشوا كاين بلاصة الماكلة كفتة اكسيتيرا. سا دون جوست اون هنايا جو بونس لي نوفيل كونستركسيون لي دارو مزيان نايس ترانكيل. كاين شي موسم تما ولا شنو هو هاد الفيلم؟ سا غوسون بلوس الموسم كو السوق. واخا هادشي كلشي مطرق ما فهمتش يكونوا زعما كيكونوا في الليل ولا يلاه كيوجدو. كيعجبوني بحال هاد الطرقان هادو. ايوا شتي كون تو اكسبلور والله ما تعرف راسك فين تخرج. واحد جوج ثلاثة تلقى راسك في شي بيست. دابا حنا راجعين من اللور ديال عين عاودة. مازال فرار مبلدين وداكشي نورمال كل واحد عنده الفران ديالو بانيه تراديسيونيل. موت هادشي كله خبز كيصاوبوه لراسهم زعما ولا شنو؟ هاد السيكتور وقع دايره حرفه ولا شي حاجه ولا شي نهار شي واحد طاحت ليه في بالو دارها ناض كلشي تا هو كلشي بنا الفرار نايس. مازال انا تجزيئات وداكشي. انا ما عرفتش واش عند هاد القريه ولا شبه مدينه واش عندها شي حاجه سبيسيال زعما اللي بنادم كيسكن فيها ايتو ولا الناس ديال الرباط بلوس كيديلوكاليزاو هنا لهاد الجهه. جو سي با علاش هاد لافلو هذا زعما شو هادشي كامل غيولي بني صافي داك كاينه لا دوموند مي جو سي با باسكو سي شي واحد رباطي الا كان كيتفرج يبريفينا على هاد لافير هادي اشنو عند عين عاودة دو سبيسيال باش بنادم كيسكن فيها ولا كيجي يسكن هنا. واش سيكو مثلا بنادم كيمشي لبسليمان يسكن بزاف على قبل لو كليما ديالو مزيان الموين انتقايتو مي عين عاودة الوغ جو سي با. فوالا دونك ضربنا الدورة مشينا من
لونطري برينسيبال وضربنا الدورة من ظهرها ورجعنا من اللور. Du moins je pense. Ouais, en fait c'est ça. ضربنا عليها الدورة مي مرجعناش لونطري برينسيبال بلوتو باقي دابا عاد نكروازيو الطريق اللي جينا منها اللي هي لونطري برينسيبال ديال العين عاودة. مازال القدام. Quartier Villa. Oh, j'ai l'autobus. Oh, j'ai vu un truc nice. J'ai vu un truc nice. Je sais pas mais on va me chier. Plutôt, غادي نرجع له. Boum. الوغ شنو كانت هادي؟ غتكون كانت شي مدرسة قديمة. Sûrement. Parce que l'église, je pense pas. Ah, mine de rien, si. شالاش جوجل مابس مزيان. l'église, شتيها. دونك هاديك اللعيبة سيتي اون église. هذا هو البتيت افونتاج ديال جوجل مابس بارابور اوز اوتر لوجيسيال. الاخرين اورينتي 100% طريق، دونك يوريك الطريق. بريف جوجل مابس لان معطاشي مع جوجل لان فيه بزاف ديال الحوايج، دونك دوكو سي بلوس اون كيسيون انك كتشوف فيه دوت شوز بلوس كو الطريق. بحال هكا يقدر يقول لك هذه اكليز، يقول لك هذه مدرسه، يعطيك فين تاكل، يعطيك شي حوايج اكtualiزي لان جوجل راك عارفينو كيتجدد، ماشي بحال لي زوطخ لوجيسيال اللي خصك سير تدير ميزاجور ولا سير حتى هما يديروا لها ميزاجور ولا شي واحد يديكلاري لهم ديك البلاصه. Am I on the right way? وفات كنت غادي في لاغوت برينسيبال ما بين عين عاوده وبحال غتمشي الرباط، بانت لي واحد الدخله ادغوات وانا غادي تابعها، مي غالبا بحال الطرقان هادو ملي كتشوف الطريق مقاده مزيان نيكيل والبورات بحال هكا غالبا كتكون هادي شي دخله ديال شي بلاصه بريفي. دايوغ راه هي بدات كتبان، دونك سوا غدير شي قصر، مي سي با نورمال الطريق بحال هكا والبالي بحال هكا، سي با نورمال. لا بليبار دو طون كتكون مسدوده ملي كتكون بحال هكا، مي بون حنا غادي نكسبلوريو. بقينا مسدوده دميتو ونرجعو فحالنا، هادي قلنا. اللهم بارك، ديما هادشي ما نعرف. فوالا c'est ce qu'on disait, c'est fermé. C'est qui? Je sais pas. Ok. Donc on laisse tomber le premier lieu identifié, voilà le premier accès للسد من غير هذاك اللي كنت مشيت ليه واحد النهار من جهة البيست، باسكو لا بيست جو بريفير لا فيغ مع بنادم.
الوغ درابوات سكان. أين نحن؟ موسكي كومون رورال ومعزة. تا هي فيها شي طرق داخلة ولكن بالي داكشي محبوس. ولا هاش غنديرو ما غاديش نتسوقو، وإلا كانت شي دخلة غنتبعوها ونشوفو اشنو فيها. وإلا ما كانت كدز شي بلاصة نرجعو فحالنا. هي شحال كاع وحنا لاش جايين كاع. الوغ هادي دخلها ولا شنو؟ نورمالمون. هيا لنستكشف هذا المكان. اول مره كنسمع ام عزه. كاين بو عزه هادي مو كومون رورال ام عزه. صافي هانتوما في ام عزه. اوه there is a view on the بريكوفيتش. باينه ما غطلعش خاويه هاد الدخله هادي وقيلا. ياس نلعبو شويه في هاد الفيراج. اوه this is nice. this is very nice. كاين شي بيست هنا معرفتش فين كدي. الوقت هادي مسدودة. تربصنا شوية pour prendre une ou deux photos. Mais elle est fermée comme route. عاطيها لنفس القصر ولا شنو هو هداك اللي شفنا tout à l'heure. So no way. فوالا رجعنا جهة أم عودة. عجبتني هاد أم عودة. Et on reprend la route direction Rabat à la recherche d'autres spots.